Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Fatima Juwairia, grade 6. Holy Quran, the most beautiful verses. Here we ECC flowers and I presenting before you the magical verse of recitation. Be with us with all your ears and eyes and to be grateful to Allah for giving this opportunity in this night. Dear children, introduce yourself. My name is Miqdad Amin. I am studying first A. My name is Muzammil Ibrahim. I am studying first A. My name is Muhammad Zayed, studying in UKG. I am Saya Fatima TN, studying in LKGB. My name is Aisha, studying in LKGB. I am Fatima Nusaiba, studying in UKGB. My name is Aisha Jauhara from first B. My name is Aisha Parveen, studying first B. I am Toiba Mariam from first B. Dear kiddos, I will recite some verses and you should complete the rest of that portion. Bismillahirrahmanirrahim. يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون
ويمنعون الماعون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطع واسجد واقترب. MashaAllah. I will introduce some verses from Holy Quran. Then these buds will explain specialities of that verses for you. Okay, let's start. Surah Ar-Rahman. Identified as group of Holy Quran. MashaAllah. Surah Al-Kawthar. The shortest chapter of Holy Quran. MashaAllah. Surah An-Nas. Last chapter of Holy Quran. Ahsant. Surah Al-Ikhlas. 1/3 of Holy Quran. Surah An-Naml. It has 2 basmala. MashaAllah. Surah Yasin. It is heart of Holy Quran. MashaAllah. Surah Al-Baqarah. The largest surah of Holy Quran. Surah At-Tawbah. Every surah start with Bismillah except Surah At-Tawbah. Surah Al-Fatiha. The aperture of Holy Quran. It has 7 verses, also known as Quran. MashaAllah. We are now prolonging this program, so we are ending this with reciting most important verse, Ayatul Kursi from Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. അതെ, റസ ഗാർഡന്റെ ഏറ്റവും വലിയ ഹൈലൈറ്റ് ഇത് തന്നെ. എത്ര മനോഹരമായാണ് കുരുന്നുകൾ ഖുർആൻ പാരായണം ചെയ്തത്. നല്ല അക്ഷരശുദ്ധിയോടെ സ്ഫുടമായി